مساء الخير. اليوم بدي أعطيكم أفضل وصفة للسعال، عن جد وصفة وحدة بوحدة، يعني من معلقة وحدة خلص. قسمت نص بردقانة وحطيتها على الغاز بقشرتها طبعا، لاحترقت القشرة كلياتها من تحت. وهلأ بدي احط لها عصرة ليمونة، بسم الله، فوق البردقانة. هلأ عندي معلقة عسل، لحط لها معلقة عسل فوق نص بردقانة، عصرت ليمون ومعلقة عسل. وهلأ أنا عصرتها وأخذت منها هي المعلقة ورح أشربها قدامكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جد وصفة بتجنن، والله بتجنن. جربوها وادعوا لي. بحبكم، باي.